تعال حبيبي، شلونك؟ حبيبي. شلون الله الصحة؟ يخليك، طول عمرك، الله يعزك. من يا محافظة؟ انا من محافظة ميسان. الراس، يا هلا. حبيبي. الله صار جيت يخليك. تمشي؟ والله انا جيت من البلديات مشي. جيت بالبداية من العمارة بسيارة. واقاربي هنا بالبلديات، فجيت من البلديات انت مشي حاليا. وجماعتك؟ لا، انا واقاربي ولا هذا تمام. موجود. تمام. إيه. شو توجه كلمة للزوار؟ والله الله يديم هاي الجموع الثائره، لانه مو بس اللي يروح مشي للامام الحسين هو ثائر. احسنت. لان الائمة عليهم السلام كلهم هم رسائل. احسنت. احنا من نمشي لهم، اي امام تمشي له مشي او تروح له بسيارة او تحيي ذكره فانت ثائر. توصل ثائر. بالسلامة. بالنسبة لي توصل أنا بالسلامة. شاعر بس. شاعر؟ إيه. يلا تمام. إيه. اعزائي المشاهدين، بعد ما نقدر نحرجهم، لازم الصورة على مود ننتقل للشاعر. يا هلا، نورتني. ايش راح تسمعنا؟ قصيدة لباب الحوائج. سلام الله عليك يا باب موسى بن الحوائج. جعفر عليه السلام يقول: يا عذابك بالسجون. زين. يا عذابك بالسجون جل عما يصفون. زين. حين انبلج من السجن نعش الفجيعة، حدثت أرض الخبر نوح يشيعة. ياهو يحمل مثلك وهو بنجيعة، قيد طامورة ويسم صارت ضجيعة، والزراقل بالجفون جل عما يصفون. تميل حيث تميل بيك الريح قالوا، تميل حيث تميل بيك الريح قالوا، يا معزة روحك وبيك استهانوا، لو دروا صلب اليقين البيك ماتوا، سجد يخرون يمك من تعالوا، كاظم الغيظ فدون جل عما يصفون. حكيك الهارون ظل يدوي بإذانه، ما يمر يوم برفاهك إلا وانه، انقضى مني البلاء وهز كيانه، وعند ذي العرش مكين انت بأمانه، لا ولا هم يحزنون جل عما يصفون. ما تقيد فكرة طامورة وسلاسل، ما تقيد فكرة طامورة وسلاسل، ولا تغل جفوف علم ابن الأفاضل، قلم نون وما يسطرون مسفاعل، صار مصداق الخلافة إن جاعل، وسنجعل وارثون جل عما يصفون. نقل من الظلمة للنور الشريعة، نقل من الظلمة للنور الشريعة، عمق مو سطح المعاني اللي يذيعه، من ظلم طامورته تنور الوسيعة، من ظلم طامورته تنور الوسيعة، بدين صدقي والتفاسير البديعة، وللذكر بيحافظون جل عما يصفون. أحسنت. جل عما يصفون. صح لسانك حبيبي وميجور في يا طول حبيبي، عمرك. الله يعزك. شكرا لك، الله يخليك.